مليح مسيو حناشي صاحبك، هل تظن باللي est-ce que راك تشوف باللي يقدر يخرج هذا الفريق من الازمه، خاصة حتى الانصار داروا عليهم يطلبوا منه يروح؟ ماهوش تسمى محمد شريف صاحبي ولا، نحكوا على الحقيقه. محمد شريف حناشي وفر كل حاجة لهذا الفريق وجاب لاعبين لاباس بهم ممتازين، وفريق شبيبة القبائل يملك لاعبين قلت لك عندهم اسم ويعرفوا يلعبوا كره القدم. كما قال سي بلال في بداية السنة كان مدرب والله غالب ما كانوش النتائج. بصح دوك جاب مدرب اخر كانوا نتائج. mais كان جاب مدرب، بصح جاب مدرب واحد شريف القبائل يعرفهم غير تسمى المسؤولين تاع شباب القبائل. دوك هذا المدرب ماهوش حاجة راسول ولا حاجة انسان ما كريتيكاش. هذا مدرب يقدر يغلط المدرب، خاطر محمد شريف حناشي ça fait 3 mois هو مريض، كاين مسؤولين كاين مسيرين تما. انا dernièrement قبل ال tirage تاع ال demi-finale، ال tirage باش ال quart de finale، demi-finale في l'hôtel هيلتون، قصدت شباب مع شريف، قريت déclaration تاع سنجاق يقول لهم voilà، وكان des dirigeants دخلوا تما في الخدمة تاعو، ومن بعد انا قصدت شوية. النتائج كانوا مع سنجاق. mais النتائج كانوا، بصح كاين المشاكل، المشاكل ماشي عمر غير تسمى نديفوندي مع شريف ولا نهضر على سنجاق. donc نقول باللي تسمى هما يعرفوا الحقيقه، الحقيقة يعرفها مور الدار، ما ينجمش يعرفها واحد من برا. هو في البلاطو تاعنا نهار جا مسيو حناشي قالنا راني رايح نجيب سنجاق، s'il échoue انا اللي نروح، او حاوز سنجاق هو قال. mais يقول كي يروح محشرف شكون يجي؟ يجيو صحاب la taille. صح هو قالها. ما كان الطريقة تاعو. صح محشرف قال لهم نروح، ياك محشرف قال لهم في الصيف قال لهم نروح كانوا. صح ما كانش البديل، ما كانش البديل. بصح البديل رضوان البديل كان بعض les anciens joueurs donc sans citer اسمهم. يهضروا برك. يهضر باطل ويقول لك موح شريف كي موح شريف ويدير pétition وتبدل الناس، تجيب دراهم، جيب دراهم. موح شريف هذيك هاي JSK ديها، موح شريف لعب joueur في JSK، مد عمره، دا les titres. متفاهمين عليه. شرف البلاد. تاع الاخت ليندا عمر قالت لك باللي est-ce que راك تشوف باللي il est capable موح شريف انه يخرج الفريق من هذه الازمه، معناتها الجواب تاعك انه قادر موح شريف il est capable. الفريق ماهوش في ازمة اخ كمال. لا لما يقال المدرب ماهوش يلعب على السقوط. لا السقوط non mais بصح بيناتنا. شبيبة القبائل، شبيبة القبائل تلعب على المراتب الاولى. شبيبة القبائل تاع دوكا راهي ترهب كما كانت la JSK. شو حقيقة دوكا انت كمولوديه الجزائر، كمسؤول تاع مولوديه الجزائر، ترهب كي تروح الماتش تاع تلعب في 1er novembre. بكري تروح 1er novembre مولوديه ولا n'importe quelle équipe في ال tunnel خاسرين 2-0 في ال tunnel. رضوان. ترهب tellement ترهب. رضوان. JSK. بصح JSK سي موح شريف حناشي، شحال عنده موح شريف حناشي هو رئيس شباب؟ 40 سنة راه في شباب. يعطيك الصحه. 40 سنة تسمى البنادم هو كلاعب وكرئيس، ماهوش 40 سنة كلاعب. لا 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 حنا نحكوا. موح شريف مد حياته ل JSK. لحظه. كاين وقت من الاوقات. هي سؤال ليندا كان واضح، est-ce qu'il est capable؟ il est capable، il est capable. هذا هو. لا لا اسمح لي سي كمال، موح شريف il est capable ودوك يقدر يجيب مدرب ولا يقدر ثقه، parce que دوك l'équipe يلعب ال maintien برك. كاين المدرب عمروش ولا عمروش يدير فيه تسمع على حسب واش راني نتبع انا من بعيد، او يدير فيه عمل مليح، ربي يوفقه. ومن بعد قبل ما تخلص تسمى. بصح علاش JSK ولات ما ترهبش كيما بكري؟ لا. بكري تكون تروح. رضوان ماشي مسألة تاع رضوان، لا رضوان كانت الناس تخرج الهضرة. رضوان JSK وبلال لعب، انا لعب شحال من مقابله بلال في تيزي وزو، مئات المقابلات، الناس تتكلم. انا اسمح لي، les joueurs اللي يلعبوا دوك في la JSK كاين des joueurs ما يميريتيوش les maillots. معليش دوك. اسمح لي، JSK ماشي فريق تاع sport et travail. JSK اللي اسمها شبيبة القبائل، n'importe quelle équipe دوك تروح 1er novembre تربح، c'est pas normal. c'est un club تاع les titres، ماشي club اللي يلعب على السقوط ولا يلعب. لا لا حاشا شباب. ايه راه هذا العام. بس هذا العام بالك هذا العام، اسمح لي كمال، بالك هذا العام دوك هو دار choix جاب فابرو، بالك محشرف ما يعرفوش. دار un bon. وانا نقول لك بلي محشرف، انا تسمى ماشي نديفونديه، باللي فابرو كي جاب فابرو دبروا عليه الناس، parce que فابرو وين خدم؟ خدم في مولوديه الجزائر. ملي خدم في مولوديه الجزائر. سمعي لي، واش خدم في مولوديه الجزائر؟ قالك c'est un journaliste اللي جابه لي. يعطيك الصحه. وقالها. وهادو كانوا الناس مامبوزينو، وحتى journaliste اللي تسمى اللي جابوه انا نعرفو كيف جابوا لمولوديه الجزائر. شريف حناشي يعرف football. ما non ما يعرف football، بصح l'entraîneur قال لك وين خدم؟ قال لك مولوديه الجزائر فاز بالكاس. من مولوديه الجزائر ما زادش خدم. الان دوكا عنده مدرب واسمه السي عمروش. نتمنوا له التوفيق. نتمنوا له التوفيق، مازال خمس مباريات، ودوك هو ان شاء الله والمسؤولين تاع شباب القبائل ان شاء الله. يشوفوا مدرب تسمى اللي يكون تسمى يعاودوا يرجعوا بعد الفريق للسكه الحقيقيه. السكة الحقيقيه، وكاش ما يخصهم لاعب ولا اثنين ولا ثلاثة يجيبوهم، وعندهم لاعبين لاباس بهم. والله عندهم لاعبين، بالك تغلط في لاعب ولا اثنين، انا مسؤول الفريق نقدر نغلط في رضوان، في لاعب نقدر في اثنين، رضوان نقدر، رضوان خويا نقدر نغلط، كمال لله نقدر نغلط كيما هو ينجم يغلط. وان شاء الله هذه تسمى تكون درس باش العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله ما نزيدوش نسمعوا على شبيبة القبائل ان شاء الله في امور هامشية تاع دراهم تاع joueurs indisciplinés. voilà، ماذا بينا نسمعوا على شبيبة القبائل تلعب الالقاب. بصح رضوان la discipline خويا رضوان، ماشي ما قلتلكش نكريتيكيو la discipline، قلت لك موح شريف كان مريض، كان مريض grave. كان mais خلى الناس، وتسمى الدور تاع موح شريف ما تنجمش انت الدور تاعي رضوان. donc هو المسؤول الاول على الفريق. موح شريف كيكون تما عنده الهبه، عنده القيمه، عنده القدر مع اللاعبين، عنده بزاف حوايج، ماشي كيما تخليه واحد اخر. صحيح، ماشي كيما تخليه واحد اخر. نتمنى ان شاء الله رضوان انه فريق شبيبة القبائل يرجع الى مستواه المعروف واللي عرفوا عليه الشعب الجزائري، وهي اللعب على الادوار الاولى والفوز بالالقاب وطنيا وقاريا. الان نمر.